والناشئة هم ضلوع الوطن وقامته باستقراره. علموهم أن الوطنية إخلاص وعمل وبناء وتعاون حماية وأمانة واحترام. وطنك تحبه وتدافع عنه ولا تلتمس منه ولا ترضى أن ينقص منه، وتقف في وجه أعدائك المسلمين وتحافظ عليه. الوطنية محافظة على الممتلكات والمرافق والمقدرات وسلوك سبيل الرشد والترشيد للصرف والاستهلاك والطاقة والثروات وحماية النزاهة ومكافحة الفساد أين كان مشروع وأين كان. علموهم أن المواطنة توظيف ملكات والقدرات والخبرات في خدمته وتعزيزه ورفعته على الأصل الوطنية عين السيارة وهمة عالية والسعي حديث من أمراض الحياة. الوطنية أن يكون المواطن الصادق بهذا الوطن كما يفعل أن يكون المواطن رمزا لوطن الإسلام وسفيرا له في الخارج. الوطنية أن تكون قدوة صالحة ناصحة تحفظ لولدك حقهم من الطاعة والمحبة والنصح والدعاء والشكر. الوطنية ولاء يمكن من العصبية بكل أشكالها القبلية والمناطقية والقومية. فإذا كانت هذه هي بعض معاني الوطنية ومظاهرها، فما بالكم إذا كان الوطن هو أهل الإسلام وبلد المقدسات الذي يرفع راية الإسلام ويحكم بالكتاب والسنة. إذا كان الوطن هو أهل القرنين الشرعي المملكة العربية السعودية، الوطنية في هذا البلد المبارك الالتزام بدين الله، عقيدة وشريعة واتباع منهج السلف الصالح في ثوابته وأخلاقه وجميع عادات الطاعة والنصح لله ولرسوله ولكتابه ولأئمة المسلمين وعامتهم. وإذا كان ولي في هذه البلاد المباركة رحمه الله أشرف لقب يحمله هو خادم الحرمين الشريفين، فلا شك أن المواطنين يبعث لهم بشرف الحكمة في هذا البلد المبارك بلد المقدسات. نعم رحمه الله، إن أعلى ما يمسكه عن المواطنة هو خدمة الوطن بكل معانيها ومتطلباتها ومستلزماتها. ألا فاتقوا الله، ألا فاتقوا الله أحبكم الله، وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالرجل راع في بيته ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. ألا فاتقوا راع وكلكم مسؤول عن رعيته. اللهم ربنا لك الحمد كما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وانقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالايمان ولك الحمد بالاسلام ولك الحمد بالقران ولك الحمد بالاهل والمال والمعافاه. كما تعلم